بتعرفوا ليش هاد أطرى كيك بالعالم؟ لأنه هاد كيك الخلاط اللي ما بستغني عن طريقته من زمان. بإبريق الكوكتيل حطيت 2 بيض بدرجة حرارة الغرفة مع شوية فانيليا سائلة ومعلقة كبيرة خل أبيض. بنزل عليهم كاسة سكر حبيبات، وبضيف 3/4 الكوب زيت، وبضيف كمان كوب حليب كامل الدسم، لازم يكون دافي شوي صغيرة، وبخلط. بعدين بضيف معلقتين كبار لبن زبادي، هاي الإضافة رح تعطيني طراوة ما طبيعية للكيك. صار الخليط السائل جاهز، بحطه بصحن غميق مناسب للخفق وبضيف عليه المواد الجافة، كاستين طحين نوعية جيدة للحلويات، ونص كاسة نشا، وظرف baking powder، وبحرك المكونات بال spatula من تحت لفوق لحتى حافظ على قوام الكيك. وبقالب مبطن بزبدة وطحين حطيت خليط الكيك ودخلته على فرن محمى مسبقا لمدة 45 دقيقة، ولازم نختبر الاستواء. وشوفوا ما شاء الله، بيستاهل منكن like.